أديتيا. يا ربي. حبيبي شو صار معك؟ شو صار يا عمري؟ شو صار معه؟ يمكن لأنه وقعت لعبته على الأرض لهيك عم يبكي كتير. رح أقوم جيب حليب فاتر، أنت جربي روقيه شوي. هزي له هزي له. حبيبي خلص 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 حبيبي. يا حبيبي. خدي شربي هالحليب. روهيني، أنا عم فكر إنه لازم ناخده لعند منجم. أنا كنت تعرفت عليه من قبل.